اخوتي، هي اللي قريب تقول لكم ولدات، وسعاد ما دارت حتى شي حاجة. خليكم معايا في هذا الفيديو هذا. السلام عليكم خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. ما تنساونيش الحباب ديالي من اللايكات ديالكم، الاشتراك في القناة ومن ال partage، فضلا وليس امرا. الله يجعلها في الميزان المقبول ان شاء الله. قريب تقول لكم هي اللي ولدات، قريب تقول لكم بانها هي اللي خدات الدور ديال سعاد، هاد العاقه هادي اللي ما كتحشمش، اللي خارجه تكمل على الام ديالها. غادي نعاود لكم شنو وقع خوتي باش تفهموا شنو كاين في الموضوع. سعاد خرجات هاد الصباح هذا دايرة live كتشارك مع المتتبعين ديالها. الولد ديالها مريض، الله يشافيه، الولد ديالها ادم الصغير. ما عرفناش الصراحة الله شنو زعما المرض ديالو، واش ياكما العملية اللي كان دار هي اللي رجعت عليه، ياكما شي حاجة وحده اخرى، ياكما شي تسمم غذائي. المهم سعاد خرجات كتشارك مع المتتبعين ديالها هاد المرض ديال الولد ديالها، الله يشافيه. بزاف ديال الناس اللي ما كانوش قابلين الخرجه ديال سعاد، ماشي حيت ضدها، لا، حيت كيبغيوها وبغاوها تكون مزيانه، وبغاوها تكون تخرج وهي فرحانة ونشطه وعاجبها الحال. ولكن اخوتي مع من غادي تخرج سعاد ناشطة؟ مع من غادي تخرج سعاد فرحانة؟ انا كنت ضد الخرجه ديال سعاد اللي خرجت قبل كتبكي وكتشكي يعني بزاف ديال الحوايج، بغيناها تكون قوية وتنسى لي هاد العقات هاد المسخوطات. ولكن فاش شفت ال live ديال المسخوطه ما نكذبش عليكم وليت كنرجف. علاش؟ لان سعاد ما خرجاتش جاوبات جبداتهم ولا تكلمات عليهم ولا قاستهم بشي كلمة، هضرات على ولدها فقط، شاركات المرض ديال ولدها فقط، ما جبداتهمش. علاش العقه تخرجي وتجبدي امك؟ علاش؟ كيف ما قلت لكم اخوتي، قريب تقول لكم باللي هي اللي ولدات ادم. قلت لكم انا اللي ربيت، قلت لهم انا اللي ربيت خويا، وانا اللي قابلته، وانا اللي كنت كنفيق معاه في 4 ديال الصباح. بغاو يحرموا سعاد من كل شيء، بغاو يحيدوا لها كل شيء، بغاو يحيدوا لها الامومة ديالها، بغاو يحيدوا لها التربية اللي ربات ولادها، بغاو يحيدوا لها الخدمة اللي خدمات على ولادها. شوفوا اخوتي، الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير. انا راه هادي شهر ما حطيت في القناة حتى شي حاجة، حتى شي فيديو، حيت مريضه شوية ومازال مريضه. ولكني شفت ال live ديال هاد المسخوطه، ما نكذبش عليكم استفزني لواحد الدرجة ما تصوروش كيفاش سعاد اللي محطوطة في هاد تكون الحالة ديالها. حنا غير من بعيد وتضرينا، ووليت انا بعدا كنرجف على داك ال live اللي دارت العاقه. ما عجبنيش كأم، ما عجبنيش، لان ما جبداتهمش، هما اللي كيجبدوها. واش المسخوطه ساليتي فلوسك في طنجه، بغيتي تطلعي يوم على امك، بغيتي تردي الفلوس اللي خسرتي على امك، ادوي. واش المسخوطه ما بقاتش فيك الحالة اللي وصلت ليها امك؟ واش ما كتشوفيش المسخوطه وجه امك كيفاش ولا؟ واش ما كتشوفيش الحالة النفسية اللي وصلت لها امك؟ الله يجازيكم بخير. دعواتكم مع سعاد، وقفوا مع سعاد، ساندوا سعاد، عاونوها بالمشاهدة. الله يجازيكم بخير، الله يحفظكم. سعاد محتاجه لينا. رغم شوفوا دابا نخليو الاغلاط اللي كدير سعاد واللي بزاف ديال الحوايج، ولكن دابا هي محتاجنا نوقفوا معاها، نساندوها. واخا سعاد اختي راه كلشي في يدك، كلشي في يدك، انتي اللي باغا تدمري وانتي اللي باغا تبقاي في هاد الحالة هادي. سير اختي ديري بها شكاية، سير اختي راه كتخرج لنا العقوق، اختي راه كتخرج على بنات وحدين اخرين. سعاد. سيري اختي وقفيها، سيري الا ما قديتيش انتي تربيها يربيها المخزن. ولا هاد الحالة اللي كتخرجوا دير لك، واش عجبك الحال؟ تخرج وتبدا تقزم فيك قدام الناس، تخرج وتبدا تضرب فيك قدام الناس وتردك انت ما درتي حتى شي حاجة. قالت لهم بابا انا اللي علمنا، وبابا انا اللي ربانا، وبابا انا اللي دار لينا كل شيء. قالت لكم باها اللي كان خدام، وباها اللي كان كيربيهم، وباها اللي كان كيعجن، وباها اللي كان كيصبن. دابا فهم تسطى كيفاش هاد السيد اللي كان بفمو كيقولها عنده 50 درهم في جيبو، كيفاش قدر يقريكم في المدارس ديال الفلوس، كيفاش قدر يدير لكم مساعدة في الدار، كيفاش قدر يصرف عليكم ويوكلكم ويشربكم ويلبس لكم داك اللباس اللي كنا كنشوفو في الفيديوهات ديال سعاد شحال هادي. كيفاش؟ فهميها لنا، لان انا ما دخلتليش لعقلي واحد السيد كانت في جيبو 50 درهم كيقري ولادو في المدارس ديال الفلوس اللي حنا عارفينهم كيكونوا غاليين، لا بالكتوبه ديالهم ولا بالحوايج ديالهم ولا بزاف ديال الحوايج. فهميها لنا المسخوطه اللي قارية غير التحرميات. انت ماشي باك اللي كان كيحرشك، ولا السريعة اللي كتحرشك، ولا جداك اللي كتحرشك. انت كتكرهي امك، انت ما كتحمليش امك، انت كون لقيتي امك تبخري بالعظام ديالها، كتحمليهاش. قريب تقولي لنا انت اللي ولدتي ادم وانت اللي ولدتي خوتك، قريب تقوليها. كيفاش كتقولي انا اللي ربيتهم وانا اللي كنت كنفيق معاهم في 4 ديال الصباح؟ واش عارفه شنو كتخرجي على فمك ولا لا؟ واش عارفه شنو كتقولي ولا لا؟ انت غير وحشة محطوطة على الكره الارضية، حلوف ديال الخلا محطوط في الكره الارضية هي انت. اش غادي نقول لك؟ عقلي على هاد الهضرة اللي كتقولي لامك، وعقلي على اللايفات اللي كتخرجي وتقزمي فيهم امك، لانك مازال غادي تحتاجيهم. عقلي على هاد اللايفات وعقلي على هاد الفيديوهات اللي كديري على امك، حيت مازال غادي تحتاجيهم فاش غتمشي لك امك من يديك، فاش غتخسري امك من يديك، لانك كتقتلي امك عرق بعرق. المسخوطه انتي مسخوطه، اكبر مسخوطه شافها العالم، ماشي غير المغرب، هي انتي الحقيرة اللي ما كتسوي حتى بصله خامجه، ما كتسويهاش. اكبر حقيرة شفتها هي انتي. كون كنتي بنتي، كون كنتي بنتي غندخل عليك في داك ال live.